تعبت في تربيتي خلقي وأدبي، وكذا راحتي نورت لي دربي. نحبك يا أمي ونحبك يا أبي، حبكم يجري في دمي وديما ساكن قلبي. شكرا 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 شكرا. إذا مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص ولادنا تحت جناحنا. علاش ولادنا تحت جناحنا؟ لأن ولادكم هما ولادنا، ومن خلال هذه الحصة نعطيكم نصائح اللي تفيدكم في التربية تاع ولادكم، تفيدكم في حياتكم اليومية. هذا هو الهدف نتاعنا. نجيبوا معنا دائما أخصائيين يساعدونا في نصيحتكم. اليوم حصة مهمة جدا، حصة الرؤية عند الطفل، يعني la vue، la vision chez l'enfant. شيء مهم مهم جدا. العينين هما أعز ما نملك. إذا باش نقدم لكم النصائح هادو، اليوم معايا الدكتورة أسيا زياني المختصة في طب العيون. تفضلي تفضلي. مساء الخير. تفضلي أستاذة، مرحبا بك، شرفتينا شرفتينا. يعطيك الصحة. تفضلي مدام، تفضلي تفضلي. نستقبلوا كذلك المختصة في علم النفس السيدة تفاحي هانية. مرحبا بك مدام، مرحبا بك. تفضلي مدام، شرفتينا، مرحبا بك مرحبا بك. ونستقبلوا كذلك المختص في علم التربية اللي هو السيد نور الدين لابري. مرحبا بك. مرحبا بك مرحبا بك. واش راك؟ لاباس؟ شكرا، شرفتنا. تفضل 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 استاذ، تفضل تفضل. كذلك في كل مرة نجيبوا الطفل يدير الواجبات المدرسية نتاعو. اليوم معنا الطفل علال، مرحبا بك. تعال تعال علال. واش راك وليدي؟ لاباس؟ واش راك؟ مليح. قول لي علال، في الواجبات المدرسية نتاعك كي ترجع للبيت في الاسبوع، ايام الاسبوع يعني، وقتاش دير الواجبات تاعك؟ كي تلحق للدار تستعفى شوية ولا واش دير؟ نرتاح من بعد ندير. ترتاح شوية وتشرب الحليب ديالك. هاي برافو. وكذلك واش حبيت تقول للاطفال على الواجبات المدرسية؟ واش لازم هل مليح انهم ياجلوا الواجبات للغدوه ولا لازم يديروهم ولا كيفاش؟ اعطيهم انت الخبرة نتاعك كيفاش في الواجبات تاعك. لازم ديروا الواجبات باش تكونوا ملاح في قرايتكم. ولازم يديروا الواجبات بانتظام، بانتظام، ما يخلوش. لا تؤجل عمل اليوم الى الغد ففي الغد عمل اخر يا اخي. اذا علال تروح لهذا المكتب الجميل اللي وجدناه لك، تروح دير الواجبات المدرسية نتاعك. تفضل وليدي تفضل. وانتم ثاني يا اطفال اللي راكم تشوفوا فينا، ما عليكم الا تروحوا ديروا الواجبات المدرسية نتاعكم. بالتوفيق بالتوفيق. العينان هما اعز ما نملك، وعلى بالك يكون وليدك ما يشوفش مليح ولا وليدك عنده مشكل في العيون تاعو او شيء خطير وشيء راهو قادر يقلقك وقادر يغير حياتك. اذا اليوم رايحين نعالجوا هذا الموضوع، هو الرؤية عند الطفل، وخاصة ان بالنسبة لي الشيء المهم هو الطفل في سن التمدرس، ولكن احنا نتكلموا على الطفل في كاع المراحل النمو تاعو، ولكن رايحين نركزوا شوية على التمدرس لان الرؤية مهمة جدا في التمدرس. معنا اخصائيين اليوم اللي رايحين يعطوكم نصائح ان شاء الله تفيدكم باش تتعاملوا مع هذه الحالة هذه. مرحبا بكم مرحبا بكم. ماذا بينا اليوم نتقاسموا هذه الخبرة هذه نتاعكم مع المشاهدين اللي مشوفوا فينا، لانهم يتساءلوا، جاتنا تساؤلات كثيرة مع الاولياء وكامل كيفاش يتعاملوا، كيفاش يعرفوا، كيفاش، لانه بالمرات ولي الامر ولده ولا بنته ما يشوفش مليح وهو ما على بالوش. يعني احنا رانا هنا باش نضربوا هذا الناقوس الخطر هذا للاولياء. اذا استاذه زياني، دكتورة مختصة في طب العيون، ماذا بينا تكلمينا على الخبرة نتاعك في المجال هذا تاع خاصة الرؤية عند الطفل، لانه généralement نعرفوا بلي الانسان ما يشوفش مليح في الطفولة، ولكن تكلمينا على le diagnostic retardé، على يعني الاولياء اللي يطولوا يعني الكشف هذا المتاخر، واش هما les conséquences نتاعو كامل وكيفاش نقدروا نتفاداو هذا المشكل هذا. تفضلي يا استاذ. مساء الخير. مرحبا بك. يعطيك الصحة على هذه الحصة. هذا المشكل مشكل كبير في بلادنا. الاطفال بزاف يجيونا في عمر 14 سنة 13 سنة، هما ما كان عندهم حتى علاج عند طبيب العينين، ما جازوش في عمرهم aucune correction. خطرات يجيونا 14 سنة ما يشوفوش، الرؤية تاعهم ناقصه، وهما ما جاوش même pas خطره واحدة في حياتهم عند طبيب تاع العينين، ماشي خطره ماشي زوج اللي تجينا في الفحص تاعنا اليومي. c'est-à-dire نتسالوا كيفاش هذا الطفل كان يقرا، كيفاش لحق ل 14 سنه، كيفاش قرا، كيفاش كان يشوف، كيفاش يعني. الحاجة الاولى كي ما يقراش طفل، الحاجة الاولى اللي لازم يتساءل عليها الاب ولا الام قبل ما يبدا يدير له les cours ولا يبدا يشوف يعيط على وليده ولا، الحاجة الاولى لازم يديه عند طبيب تاع العينين. بالضبط، هذه هي الحاجه. بالك استاذه، انا شخصيا بنتي كانت صغيره، قريب ما فقتش، لانه كانت عندها نتائج غير مستقره، les résultats scolaires تاعها étaient instables، mais عمرنا ما فهمنا مع الاول. يعني نهضر على الطور الاول، كي قعدوها القدام في الطابله الاولى النتائج تاعها هايله، ومن بعد باش فهمنا، من بعد كي قعدوها في الطابله الثالثه، في الطابله الرابعه، النتائج كارثيه، يعني كارثه. يعني انا نقول الاولياء، هي على كل حال انا نظن الفحص الطبي تاع العيون يعني لازم يكون دوري، faut que ça soit périodique. لازم كما قلتي قبيلة ما نقدروش نقبلوا انه طفل يلحق 6 سنين ولا 7 سنين ولا 8 سنين ولا وعمره ما راح للطبيب تاع العيون، لانه العين هي الحياه، العين هي الحياه. اذا كان يعني انا شفتها مع ناس، اخي الى تذكري استاذه، درنا مع بعض هذيك العملية ارى افضل لادرس احسن، وراح تكرر هذا العام ان شاء الله، إن شاء الله. راح نكبروها. شفنا اطفال من عائلات فقيرة ومعوزه، والله كي لبسوا هذوك النظارات شفنا هذيك البسمة نتاعهم، يعني الحياة تغيرت. تبدل كلش. الحياة تغيرت complètement. donc واش نقدروا نديروا؟ من بعد نتكلموا يعني على الدور تاع وزارة التربية وعلى المدارس وعلى كاع المنظومة التربوية في هذا المجال هذا. en fait هي ماشي برك على جال عائلة فقيرة ما عندهاش الامكانية تروح عند طبيب، خطرات على جال برك ما نخموش ليها، ما نديروهاش في بالنا، ما نحطوهاش في بالنا. مجانية ولا يقدروا يروحوا للمستشفيات. هي مجانيه، الفحص تاع الاطفال مجاني في المستشفى. ما نخموش ليها، ما نقولوش، ما نديروش في بالنا وليدي ما يشوفش، ما نديروش في بالنا بليك وليدي عنده عينو ناقصه. هي normalement في المفروض كاين حالات وين الاطفال لازم نشوفوهم كي يزيدوا من الاسبوع الاول مور زيادة ديالهم، خاطر كاين امراض اللي يقدروا يكونوا يقيسوا الطفل على الصغر. مثلا par exemple الام اللي يكون عندها الميكروب تاع la toxoplasmose في الحمل، طفل كي يزيد لازم نشوفوا طبيب تاع العينين. طفل par exemple اللي زاد قبل الوقت، ال prématuré، surtout اذا دار كان في la couveuse وداروا له الاكسجين، يلزم كي يزيد نفحصوه. لازم الطبيب تاع العيون. يلزم الطبيب تاع العينين يفحصوا. مثلا تانيك الطفل اللي عنده في العائلة تاعو la cataracte congénitale، ضبابه تاع العينين تاع الدراري، ولا le glaucome congénital، عنده خوه عنده هذا المرض، comme هاد الامراض عائلية يلزم يفحصوهم طبيب العينين كي يزيدوا في الفترة الاولى، في الايام الاولى، في الاسبوع الاول تاع زياده. هذا c'est الطبيب تاع العينين اللي يشوفهم. ومع الحالات الاخرين كاين اللي يتبعوهم les généralistes، يشوفوهم او يشوف طبيب pour les vaccins او يشوف طفل pour حاجات واحد اخرين، يراقب النمو نتاع الطفل، يشوف est-ce que par exemple في شهر ولا هو est-ce qu'il fixe، est-ce qu'il يشوف في un objet، كي يقفل 3 شهور 4 شهور يشوف est-ce qu'il يتبع الطفل، واذا يفيق باللي حاجة ماشي مليحة يوجدها للطبيب تاع العينين، يوجههم يقول له يلزم تروح عند طبيب تاع العينين. يعني le généraliste هو اللي يوجه. voilà، كاين حالات اللي يلزم يجوزوا مفروض عليهم عند طبيب تاع العينين كي يزيدوا هذه الحالات الخاصه، وكاين الحالات وين le généraliste يتبع الطفل على جسمه كامل، وكي يشوف حاجة ماهيش مليحة يبعثوا. par exemple الا شاف في المومو تاع الطفل بيض المومو ديالو، هذا يقدر يكون un signe تاع la cataracte congénitale، ضبابه تاع الدراري، ولا تاع les tumeurs تاع الدراري، تاع le rétinoblastome، يبعثوا عند الطبيب. الا شاف بالليك طفل عينو راهي دايره، ولا شاف par exemple عينو تزغد، le nystagmus، يبعثوا عند l'ophtalmologue، هو اللي يتبعوا. وكي يقفل الطفل 9 شهور، normalement كاع الاطفال يكون عندهم عند فحص عند طبيب تاع العينين. الفحص الاول في 9 شهور يجوزوا عند طبيب تاع العينين، خاصة الا زعما عنده الاب ما يشوفش، الام ما تشوفش. كاين voilà، كي تكون la myopie في la femme à 9 mois يلزم يجوزوا خطره واحدة عند طبيب تاع العينين، parce que كاين حاجات ما يقدرش يشوفها le généraliste، يشوفها طبيب تاع العينين، parce que عنده التاويل كثر. ومن بعد يجي الفحص تاع عامين، كي يبدا طفل ينطق، في l'âge verbal، يبدا ينطق طفل، هذا ثاني لازم نديروا الفحص. والفحص قبل ما يبدا ينطق لازم نديروا الفحص. قبل ما يدخل المدرسه. à 4 5 قبل ما يدخل. هذه ماشي برك c'est obligatoire، هذه لازم تكون، لازم القانون ما يخليش الطفل يدخل. من غير المعقول انه الطفل يدخل يقرا وما يشوفش مليح. normalement قبل ما يدخل المسيد يديروا له une visite obligatoire، لو كان ما عندوش الورقة تاع الطبيب تاع العينين ما يدخلش المسيد. normalement ça devrait être هكذايا. je suis d'accord في هذه النقطه. وفي هذه الفترة كامل الام ولا في العائلة الا شافوا حاجة ماشي عادية في الطفل، مثلا طفل عينيه يحمروا بزاف، يحمروا، راسو يوجعوا، راسو يوجعوا، يشوفوا هكذا يغلق عينيه، يزير في عينيه باش يشوف، يدير des grimaces في وجهه، يعوج راسو، il a un torticolis يعوج راسو، كي يشوف حاجة يلصق فيها، par exemple le cahier de coloriage ولا يلصقوا في وجهه، كي يحب يقعد في الطاولة الاولى كيما راك تقول الطفل، هذا c'est un signe de myopie، ça veut dire que راه يشوف القريب والبعيد ما يشوفش، قصر البصر. donc هذا c'est un signe. ولا تشوف مع la télé طفل يتقرب بزاف la télé في الدار، الا تقرب la télé ça veut dire que بالك راهو بالضبط. voilà، même النمو تاع الطفل، الى الام شافت بليك وليدها بليك راهو عنده 5 شهور وما يتبعش le biberon ولا les objets ولا، لازم تتحير. شغل هادو مع علامات صغار اللي يخلونا نشكو. الطفل اللي ما يقراش، الحاجة الاولى اللي قلت لك يجوز عند الطبيب تاع العينين قبل ما نبدا نعيط على وليدي نقول له علاش. parce que par exemple un enfant اللي عنده l'astigmatisme كيفاش يشوف حاجة doublée، par exemple يخلط بين ال P وال F ولا كاين حروف ال B. ولا le 8 مع ال zéro، مع يغلط في الحساب تاعو، تقول له الام علاش راك تغلط في الحساب؟ هو ما شافش. ما شافهاش، ما فرقش بين ال zéro وال huit. voilà، هو غلط parce que ما شافهاش، والطفل ما يقدرش يقول لك ما نشوفش، ما على بالوش شنو هي الشوفه المليحه. مثلا طفل اللي يشوف 4/10 راهو يقدر يعيش في الحياة اليومية عاديه. عادية عاديه. mais بصح هو les détails. بصح هو لا لا، هو عنده هذه هي الحياه، تحسب له الام تاعو تشوف. انا شفتها البسمة هذيك تاع الطفل كي دار les lunettes لاول مره، كي دير نواظر. يعني قال هذه هي الحياه، ما كانش شايفها هكذا. والاطفال يتقبلوا النظارات facilement، ماشي surtout كي يشوفوا الشوفه تحسنت. ما يقدرش الطفل يقول ليماه ماما ما نشوفش، 4 سنين 3 سنين يقولها، ما يقدرش الا ما فحصناش. حنا اللي لازم نديوه، même اذا على بالنا بليك وليدنا جانا ما عنده والو، يلزم نفحصوه، يلزم نديوه عند الطبيب. شكرا استاذه. استاذه تحية، ماذا بيا نتكلموا على الجانب النفسي، يعني طفل مثلا، طفل ما يشوفش مليح، طفل c'est sûr راح يكون عنده قلق، بالك قلق، بالك يتخلق اكثر من اصحابه، بالك هاد الاعراض هادو اللي نقدروا من خلالهم بالك الاولياء ثاني لازم. كاين الاعراض هادو اللي قالت لك يدور راسه ويزير عينيه وكامل، كاين هاد الاعراض هادو النفسية اللي ممكن بالك تولد عنده قلق، بالك يولي ما يحبش يروح المدرسه، بالك هادو الاولياء لازم ينتبهوا لهم باش هي في الحقيقة يعني أحيانا احنا الحالات اللي جاتنا للمستشفيات sur titre consultation، titre externe، هي أطفال اللي فعلا لقاوهم ما يشوفوش. يعني احنا مع الأول ما يجوناش، هما الإجراءات الأولية راح يكون عن طبيب العيون، c'est-à-dire c'est le pédiatre هو اللي يبعث له، ومن بعد après يفيقوا يبدا الهلع والخوف وتجي la maman. هنا تولي عندي الاستشارة راح تولي على اثنين، تولي ناخذ الام كحاله نفسيه، les parents، le parental، voilà، plus l'enfant، وناخذوا beaucoup plus les parents parce que l'enfant تاع 5 ans ولا مازال ما يفهمش واش معناتها ما يشوفش مليح، surtout كي نعرفوا، voilà، كي نعرفوا chaque fois الشوفه تاعو راح تزيد تنقص. هنا لازم تكون الكفاله تاعنا، نتكفلوا بالوالدين. شغل bon لازم، bon كما يقول لك الحادثة اذا وقعت وقعت، وان لكل داء دواء. هاد العينين عندهم دواء ولازم نفهموهم بلي كاين علاج، نديروا حصص ونجيبوا هذاك الطفل نفهموه par exemple اللي هو والطفل العادي ماشي كيف كيف، هو ما يشوفش مليح ولازم الاستاذ يكون على دراية بذلك باش يديروا له اماكن خصيصه له. كذلك هنا نربطوا العلاقة بينه وبين un autistique، parce que l'autistique الحاجة الاولى اللي نشوفوها فيه c'est le regard، ما عندوش النظرة l'autistique. هنا لازم تنتبه، كاين امهات justement، كاين امهات تجي تقول لك انا نحس باللي وليدي ما يشوفش مليح، تقول لها هو غايس يعني. voilà، تقول لها علاش. هنا لازم لنا l'examen ophtalmologique، لازم لنا ORL، لازم نحددوا باللي ما كاش اي عضو مصاب باش نبعثوه للاخصائي. يعني انا هنا الدور تاعي كاخصائيه راح يجيني بعد l'ophtalmologue، ما راحش يكون من قبل. هي مليح انه الاولياء يكون عندهم هذه الخبرة هذه باش يكتشفوا هذه الاعراض. يعني ولا لازمش تاخذ اي حاجة بالساهل، parce que بالمرات حتى احنا كبار. راسك يوجعك قال غدوه خلاص، غدوه نصبح مليح. شوف استاذ يزيد، كاين ملاحظات نعطيها الاولياء. احنا par exemple الاولياء كي نروحوا تشوف خوك ولا انت تنتبه للصغير باللي كاينه حاجة جديدة فيه، هو عايش معه ما يفيقش، mais انت كي تقولها له ما يتقبلهاش. يعني يقدر يكون علاج مبكر، بصح لو كان يكونوا هما عندهم هذه الدرايه، تكون عندهم قابلية النقد. par exemple كي نقولوا نشوف باللي وليدك كي دخلت par exemple ما خزرش كامل فيا، وعلاش؟ يقول لي لا لا، هو كان يشوف تلفزيون، mais انا peut-être رحت لحاجة واحدة اخرى، هو ما يقدرش يروح. يعني هذه لازم نكونوا حنايا كاشخاص لازم نتقبلوا، وتكون par exemple غير يقول لك واحد حاجة تقول لو كان ما شافش فيها ما يقولها ليش. لازم ندير point d'interrogation ونحوس نفهم في هذاك le champ. مليح مليح مليح. استاذ لابري، ماذا بيان المنظومات التربوية نظن عندها اهمية ومعنيه جدا جدا بهذا الامر هذا. لذا احنا في العملية تاع ارى افضل لادرس احسن ربطناها مباشرة بالدراسة، وراح نعموها ان شاء الله عن قريب راح تمس 5 ولايات، 5 نواحي في الوطن، وين راح نجهزوا 4000 طفل معوز في سن التمدرس بنظارات طبية. يعني هذا مشروع كبير ان شاء الله ضخم، رايحين نتعاونوا عليه بزاف كما درنا العام اللي فات، ولكن هذا العام راح يكون اضخم ان شاء الله. ربطناها بالدراسة، donc ماذا بينا توضح لنا كيفاش تتعامل المنظومة التربوية مع هذا الامر هذا. هل ترى المربيين والمعلمين عندهم دراية بهذا الموضوع؟ هل ترى هناك تحسيس في التكوين تاعهم لهذا الشيء؟ كيفاش يتعاملوا مع هذا الموضوع؟ ماذا بينا توضح لنا هذا الامر هذا. السلام عليكم. مرحبا. حقيقة لو نتكلم عن الناحية التربوية والتعليمية، فإننا نرى أن من أسباب الإخفاق المدرسي، يعني باش نلخصها ربما غير في 3 ولا 4 نقط، هي كثيرة جدا، ولكن باش ما نطولش كثير ممكن يكون سبب يعني هذا. نعم سبب. هو فيه أسباب يعني عوائق، يعني أمراض، عوائق مرضية يعني pathologiques جسدية وكذا في الطفل، هذه رايحة تأثر لا محالة في قدرته على الاستيعاب وعلى التعلم. نفتح قوسين فقط ما دام هذه الفرصة. جميل. اليوم في اوروبا وين يدرسوا كثير الجانب التربوي ما عادوش يتكلموا كثير عن le mot échec scolaire، difficulté d'apprentissage. Exactement، يعطيك الصحة بارك الله فيك. بالضبط. كلهم يتكلموا عن l'apprentissage، عن صعوبة التعلم، يعني حتى بالمصطلح la déficience. بالضبط. يعني حتى ولات حتى le classement، يعني الترتيب تاع الدول المتقدمة في التعليم اصبح ب l'apprentissage، يعني يقول له باللي انت راك تقري مليح ولكن الاطفال تاعك الاستيعاب تاعهم قليل. يعني même اذا كان le niveau تاعك عالي الاستيعاب راهو قليل. يعني جميل، شفت donc حتى الترتيب تغير. يعني donc انا نظن باللي كل معلم كل مربي يشوف درجة ممكن هو يكون excellent يعني، ولكن ماهوش يوصل. Tout à fait. بالضبط. احنا شوف في الاخفاق المدرسي مش معناه ان التلميذ يعني ما نقاطعكش الاخفاق لا مليح راح تتجاوب معايا، راح نديروا له حلقة كبيرة راح تتجاوب معايا سي يزيد. هذا معناه انك عندك معلومات قوية فيما يخص la pédagogie la psychologie. Non c'est très important، c'est bien الطفل راك تجاوبت معايا الحمد لله. اذا قلت لك التلميذ اللي يخفق في الدراسة نتاعو مش بالضرورة اقل ذكاء. بالضبط. من واحد اخر اللي راح جاز ويتنقل من قسم الى قسم، لا، وانما عنده اشكالية، عنده صعوبة في l'apprentissage. وهذه الصعوبة الاسباب تاعها قلت لو نقولها في 3 ولا 4 نقاط بسرعة هكذا. هي الاولى اللي تكلمنا عليها des problèmes personnels، يعني pathologiques وكذا، اعاقه، يعني مرض حاجة باينة. بعد نجي للنظر اللي هو منها يعني، ثم كاين اللي هو شيء طبيعي ومعروف، هو الوسط الاجتماعي الثقافي العائلي الاقتصادي اللي يعيش فيه، هذا كذلك يؤثر. كاين اللي خاف يدي ولده عند l'ophtalmo يقول لك من بعد باش نشري نواظر ما عنديش. كاين وكاين باش نكمل في الاسباب، كاين المنظومة ال système lui-même. انا سمعت بلي وزارة التربية يعني من خلال المدارس تجهز اطفال معوزين. نعم بالنظارات. نعم، كل سنة. هيا سيدي نروحوا لهذه النقطة باش ما نطولوش كثير. شيء نعم. جميل. النظر هو من المشاكل اللي يتلقاها المعلم والمدير وكذا. فيما يخص التلميذ المتمدرس. وهنا كما تفضلت الاستاذة المختصة في طب العيون، الاولياء ما يلعبوش دور. انا مانيش نتهم، انا ضد التهم، قال هذا مسؤول هذا مسؤول. انا دائما حنا رانا نحسوا في الاولياء، on sensibilise. حنا الاولياء نحبوهم، يعني شوف حتى الاولياء مساكن، يعني حتى الاولياء شوف المسؤولية، عندهم مسؤولية كبيرة في العملية التربوية والتعليمية. بالضبط، ماهيش المدرسة وحدها، المدرسة وحدها عملية تكميليه. بارك الله فيك. وبالتالي لازم الاولياء يشعروا ما دام عندهم اعز ما يملكون في الدنيا هي فلذة أكبادهم، أولادهم. بالضبط. وبالتالي لازم يتحمل هذه المسؤولية. بالضبط. لازم يتحملها ولازم يعتني بها باش يساعد وليده أولا والمدرسة ثانية. فهي راهي تكلمت مشكورة بأنه الاكتشاف تاع النقص في النظر لازم يكون مبكر عند الطفل. بالضبط. والاولياء لا يبالون بذلك. هذا هو، عليها رانا هنا اليوم باش نحسوا في هذا الموضوع هذا. حتى يجوا للمدرسة سواء الابتدائي وحتى الاكمالي. حتى في الاكماليه تلقى طفل بنت او ذكر هو ناقص في النظر ولا واحد على باله به. بالضبط. قلت لك الاستاذة 13 14 سنة عندنا في الاكمالي 13 14 سنة تاع الاكمالي، يعني كارثة بكل. هنا الطفل في سن معين يشعر بنفسه، يعرف نفسه بانه ما يشوفش مليح، هكذا نقولوا ناقص في النظر ويعرف روحه. لكن واش يدخل هنا؟ يدخل فيها علم النفس، وخاصة عند البنات هذه نقولوا هذه ظاهره. يقول لك انا لو نقول ما نشوفش مليح، اولا عيب، وثانيا لو نروح l'ophtalmo وكذا راه يقول لي دير النواظر، وكي ندير النواظر كذلك النظرة تاع الاخر تتغير عليا اللي باللي نقص. فهمتي. هذه كانت زمان بكثرة، اليوم بدات تنقص. هذه الفكرة بدات تنقص. انا نشوف انا اولاد دايرين النواظر نقول لهم بارك الله فيكم وراهم واعيين اللي باللي النواظر، au contraire ça fait beau parfois، يعني bien sûr حتى ولو كانوا بيوضا ça fait intellectuel شوية. bien sûr ça fait intellectuel، ça fait intellectuel. واللي يديروا النظارات في اوروبا حتى les adultes ولا حتى الاطفال بكثرة اليوم اصبحت النظارة يعني شيء عادي. هذا اليوم، لكن نتكلم لك عن سنوات ماضت كانوا ما يحبوش يبينوا امراض تاع ولادهم، خاصة هذه كان شوية عيب، شوية عيب، وكيفاش بنتي تولي فيها كذا، يخلونا هكذاك. واش يصرى؟ تلقى التلميذ ذكي، يعني هذا الاستاذ الماهر يكتشف عند تقييمه، يلقى التعامل تاعو مع هذه الحالة تعامل ذكي وكذا، ولكن في التحصيل خاصة الكتابي ما كانش. بعد حتى يفيق يعرف اللي بلي الطفل خصو النظر. في السنوات الاخيرة واش راه يحدث في المدارس تاعنا؟ وهذا دائما بفضل المجهودات تاع وزارة التربية. انا مانيش نمجد في وزارة التربية، لا، ولكن نقول الواقع. انا قلت لك ال système éducatif عنده مسؤولية في الاخفاق المدرسي. لا بالضبط، حنا رانا هنا. ولكن الحاجة المليحه نقولوها، شوف il y a ce qu'on appelle l'UDS، les unités de dépistage scolaire، هذو وحدات الاكتشاف المدرسي، الفحص الطبي المدرسي. هذه الوحدات اللي هضرنا عليهم في الحلقات اللي فاتوا، اللي استكلفوا باش يديروا فحص طبي وفيها العيون. نعم. كاين الاسنان والعيون، l'ophtalmologue ويجيب هذيك c'est ça. نعم، ماشي كاين une unité au niveau d'une région وتابعين لها مدارس. Il y a un programme des directeurs de l'éducation nationale في الولايات، في كل بلديه او زوج بلديات، صحيح عموما في كل بلديه. انا نتكلمك على الوسط، انا ما نعرفش. يتنقلوا للمدرسة قلت لي، هما اللي يجوا الى المدرسة دكتور. مش شحال من مرة في السنة يجوا؟ لا، ما يجوش دائما. معليش، مرة في السنة، مرة في سنتين. لا، يجوا في السنة الاولى ابتدائي. ويجوا في السنة الاولى متوسط، من بعد يجوا في السنة الاولى ثانوي، يعني 3 سنين من بعد، يعني في الدخول، من بعد يجوا في السنة نهائية terminale، في بداية التطور. Tous les 3 ans, il y a l'UDS, l'unité de dépistage qui vient. يجي l'équipe وتقعد 5 ايام 6 ايام. بكري كانوا المدارس يروحوا، من بعد صارت les accidents les mesures، ولات هما يجيو. والمدارس دركا فيها الالاف، درك لازم يجيو. المدارس دركا فيها بزاف الغاشي، فيها بالمرات المدرسات فيها 500 600، نخصوا لهم قاعة ويجوا. مليح. ويديروا لهم l'ophtalmologue joue un rôle très important. نقول لك في النتائج، خاطرش كاين un registre، un registre سيبوا بالك 10 20 30%. voilà، نلقاو كثير من التلاميذ ناقصين، ما نقولكش وما على بالهمش. لو كان يكون ناقص لا والديهم، لا هما لا والديهم. هذا هو الشيء اللي رانا عليه هنا. هذه ينيرونا احنا. نعرفوا احنا شكون اللي نقص في النظر وناخذوا اجراءات سهلة. كاينه ظاهره جاب لي ربي كي راهم يديروا هاد les tests يديروهم بزوج عينين محلولين، ما يديروهمش عين بعين، parce que شحال من خطره يجيوني اطفال كبار يكون عين وحده تشوف مليح وعين وحده ما تشوفش مليح، عندهم ce qu'on appelle l'amblyopie، c'est-à-dire طفل كيخدم كيحل عينيه في زوج يخدم غير بعين وحده، هو ما يفيقش باللي العين الاخرى ما تشوفش. voilà. وهذيك العين كي ما يخدمهاش تولي فنيانه، شغل le cerveau تاعو يولي il va favoriser عين وحده. d'accord. ويلحقوا 14 سنة ويكونوا هكذاك شغل بعد خلاص 14 سنة العين فنيانه ما نقدروش نعاودوا نشطوها، شغل واعر، ça prend plus de temps، c'est plus difficile باش نعاودوا نشطو هذيك العين. بالك يديروا لهم هاد les tests يديروا لهم بزوج عينين وما يديروا لهمش عين بعين. بالك docteur je peux pas، هذه ظاهره تتعاود بزاف. معليش احنا نقول لهم، عندنا نقول لهم كي ديروا les tests ديروا عين بعين، احنا نقول لهم هكذا. الاخصائيه قالت لكم، قالت ممكن. لا bien sûr bien sûr bien sûr. هذه ظاهره تجينا بزاف في les consultations، c'est des cas بالك c'est des cas بزاف الحالات هكذا، ولكن بصفة عامه عندي نقطة دكتوره. مثلا الاولياء راهم داروا النظارات لاولادهم، كاين بزاف الناس اللي عم بالو النظارة هذيك اللي éternelle، يعني تقعد حتى يموت. voilà، donc حنا ماذا بينا تكلمينا على la périodicité تاع هاد النظارات، كيفاش يتغيروا، كيفاش يتغير حتى la consultation. est-ce que un enfant كي يدير une consultation ويقولوا له بلي راك تشوف 6 sur 10 ولا est-ce que c'est définitif ولا نعاودوا، ولا ماذا بينا توضح لنا؟ en fait الطفل كي نشوفوه par هادو كيما قلت لك المراحل اللي شفناهم، donc اليوم الطفل اللي شاف 10 على 10 في le test تاعو ما معناتوش طول حياته حيشوف 10 على 10، يلزم خطره في العام يجوز عند طبيب تاع العينين. donc مرة في السنه. خطره في السنه، c'est كيما السيارات نديروا لهم contrôle. هكذا وين الطفل مثلا نزل من 10 على 10 ل 7 على 10 ولا يقدر يتغير الرؤية تاعو، كيما النمو تاعو القامة تاعو تتغير، كيما الحجم تاعو يتغير، كيما الرؤية تاعو تتغير. والطفل اللي يجيني اليوم نواضر يلزم نشوفه كل 6 شهور، parce que النواضر هذوك يتبدلوا كيما يتبدلوا حوايج ديالو، كيما يتبدل. كل 6 شهور لازم. يلزم يجوز عند طبيب تاع العينين، يلزم il faut toujours des contrôles. وكي نعطوا النظارات للطفل لازم نعرفوا نخيروا النظارات. par exemple نشوف شحال خطره يجيوني اطفال عندهم نظارات صغار، نظارات يهبطوا لهم هكذايا، يلزم النظارات تكون كبيرة تغطي مليح العين. ولازم l'écart pupillaire هذاك اللي il faut respecter. وكي تخدم نواظر عند l'opticien لازم تجيبهم عند طبيب pour vérifier، parce que des fois y a des erreurs. quand y a des erreurs الطفل ما يقدرش يفيق باللي كاين غلطه ولا ما كانش غلطه، donc il faut toujours confirmer que ما كانش خطا في النظارة هذيك. والنواظر ما يتحطوش غير ساعة في النهار ولا ساعتين، لازم يعرفوا les parents بلي كي يعطيك طبيب النظارة من اللي ينوض حتى يرقد، حتى ترقد. voilà، حتى يرقد هو يديرهم، ماشي يديرهم برك يقول لك reposantes. ça n'existe pas des lunettes reposantes، ما هادية c'est ما كاش منها. c'est كي شغل تقول لي واحد ماشي مكسر من رجلو يمشي بعكازه باش ي reposer رجليه. d'accord. voilà، pour les yeux c'est pareil، ça n'existe pas. soit ما نشوفوش نسحقوا نواظر، soit نشوفوا ما نسحقوش. voilà، ما نسحقوش نواظر. voilà، donc هذا الطفل يلزم يلبس نواظرو دائما، وكل 6 شهور يروح عند طبيب تاع العينين ويشوف اذا راهو مليح يخلي له نواظرو، ماهوش مليح يبدل له نواظر ولا يدير له الرياضه، la rééducation، parce que خطرات العينين malgré نواظر ما يطلعوش ل 10 على 10، يلزم نديروا la rééducation. و plus tôt on prend en charge l'enfant هذا كي يكون صغير نقدروا نسترجعوا الشوفه خير من اللي لو كان تهلينا فيه على الكبر، parce que يكبر خلاص y a l'amblyopie، حنا نخافوا هذيك العين اللي تولي فنيانه. donc plus tôt نتهلاو في الطفل هذا احسن تكون النتيجة ديالنا، احسن تكون les résultats، الطفل يولي يشوف مليح يكون احسن. donc هذه مهمة في le suivi، faut pas l'arrêter. بزاف الاولياء يجوا يقولوا لنا وليدي راهو يدير نواظر ما كاش نتيجه. النتيجة c'est pas ينحي نواظر، هما تحسب لهم النتيجة c'est que بنو ينحي نواظر يلبسهم مده. إيه، شغل دواء. voilà، السؤال الاول يقول لك مقتا ينحي وليدي نواظر، ماشي إيه. هذا هو السؤال المهم. السؤال est-ce que وليدي راهو يشوف مليح بنواظر، est-ce que بنواظر يقدر يتبع مليح، هذا هو. donc بالك كاين هي انا نكون كان côté psychologique، لانه كان corps étranger رايح، كاين عضو خارجي رايح يرافق الطفل. c'est l'image du corps، كاين اللي ما يحبش يلبس نظاره. بالضبط، c'est un corps étranger راح يرافق الطفل طول حياته. voilà، كي يشوف في المرآة وثاني يديروا كمسؤوليه، شغل لازم يلبس هذوك les lunettes الصباح، لازم كاين اللي حتى تقول لك نضربوا باش يلبس les lunettes. بالضبط. voilà، كاين par exemple يديروا لهم هذاك le cordon باش ما ينحيش. كي نقول له انايا صح معليش، bon جاوني des enfants هكذا يقول لي ديروه لي بسي parce que ما نبانش بابي، نقول له معليش نحيوه، on va trouver une solution، نحوه نديروا les lunettes هكذا وشوفوا les lunettes. شابين، على حساب les couleurs، c'est-à-dire ندخلوا في le goût. Voilà، très bien. لازم نحسوه بالمسؤوليه، لان هذيك المسؤولية لازم يتحملها، c'est pas les parents. لازم يعرف بلي هذيك الحاجة تاعو لازم هو يتهلا فيها pour qu'il avance mieux mieux. En fait، les parents des fois كي يشوفوا، كيقول لهم وليدك يلبس نواظر، يكونوا يخلعوا، ما يتحملوهاش. Donc mais l'enfant يحس هذيك الحاجه، هذا il va pas mettre ses lunettes، l'enfant هذاك، وخاطر déjà يماه بكات كي قلت لها بليك وليدك حيلبس نواظر. J'ai eu des mamans qui ont pleuré pendant la consultation parce que قلت لهم وليدك يلبس نواظر. عندهم c'était une fatalité، شغل المشكل كيفاش وليدي يلبس نواظر حاجه. Donc le côté psychologique، il est important. L'accompagnement des parents، il est très très important. C'est-à-dire هنايا y a un autre exemple، كي ندخلوا par exemple في الامهات اللي نلقاو ولادهم دخلت في اطار انه كفيف، ما يقدرش يتابع الدراسه. هنا حاله، هنا c'est la fin، c'est-à-dire لازم له مدرسه خاصة بالمكفوفين، مثلا كمدرسه الموجودة بالعاشور. هنا vraiment يعني الاخصائي النفساني يكون عنده دور باش نحو الطفل من المدرسة العائلية ونعاودوا ندمجوه في يعني في dans un centre، ولا يعني الكثره راح يكون خدمة vers les parents et lui-même. Très bien. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه النصائح وهذه المعلومات هذو، اللي في الخلاصة، خلاصه القول هي اننا لازم نفحصوا العيون تاع اولادنا. وانتم ثاني اطفال لازم تلبسوا نواظر، وانتم يا اولياء لازم تكون la périodicité الدوريه، تكون هذا الفحص هذا يكون دوري كل 6 شهور اللي عنده نواظر، واللي ما عندوش كل عام وكامل. وربي يوفقنا ان شاء الله في تربيه اولادنا ونديرهم تحت جناحنا، لان اولادكم هم اولادنا. سلام. من حقنا ندرس ونتعلم حتى ننجح، نبذل جهدا. نحن نريد طلب العلم لننفع أهلنا والبلد. نحب الجري في كل مكان، حق اللعب يزيدنا فرحة، وكذا علاجنا بالمجان حتى ننعم بالصحة. من حق الطفولة صحة، علم، حب وحنان، لا مقهورة ولا مدلولة، تلعب تحيا بسلم وأمان، نفوسنا عنها مسؤولة.